إن كانت الحياة ضدي وأنت ضدي فأني أعشق التحدي. أنا يا سيدي لست مبدعة بفن الغرور والكبرياء، لأني إنسان من طين وماء ومصير الفناء، ولكن أحذر أن تنظر لنظرة الكبرياء، لأنك حتما ستجد غروري وصل لحد السماء. وأبقى أنا بلا أشباه لا أدرى ويستحيل تكراري، ولكني أملك إرادة قوية تجعلني أرفض مقارنة نفسي بأحد. أحذر أن تسلم لغيرك زمانك فيصبح من كل من خلفك أمامك، فالحقير لا يكفيه دمارك بل يبني نفسه من حطامك. ما في ثقة بين الناس أبدا، ما في صداقة، في صداقة الصديق المزيف كالظل، يكون معي عندما أكون في الشمس ويهجرني عندما أكون في الظلام. سأبقى أنا وسيبقى رأسي عاليا في السماء، ليس تكبرا ولا استعلاء، وإنما ثقة في النفس والكبرياء. أصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل من نفسها إن لم تجد ما تأكله. من لا يراني نورا في عينيه لا أراه غرابا تحت قدمه. قل ما شئت في مثبة عرضي، فالسكوت عن اللئيم جواب، لست عديمة الجواب ولكن الأسد لا يرد على الكلاب. أكثر الناس انتقادا هم أكثر الناس تعييبا وعيوبا. المرأة الجميلة تجذب الرجل لساعات، والمرأة العفيفة تأثره مدى الحياة.